AST. Donc, les piles. Donc, les piles, bien sûr, هو درس نتاع chimie. Donc, في درس الشيمي هذا باش نشوفوا comment fonctionne une pile. Et bien sûr, ce qui nous concerne, ce sont les piles électrochimiques. Donc, ثم أنواع متعددة نتاع les piles. Les piles électrochimiques, c'est une pile donc, dont le principe de fonctionnement est basé sur une réaction redox, une réaction chimique redox. يعني لهنا نحن نعرفوا أنه في réaction redox, au cours d'une réaction redox, on a bien sûr transfert d'électrons entre les deux couples redox. Donc, un couple plus réducteur va céder les électrons et un couple plus oxydant va bien sûr recevoir les électrons. Donc, شعملوا هما كيف لقاو أنه les électrons circulent ما بين les couples redox, ils ont bien sûr constitué deux compartiments كما تلاحظوا هنا ثم deux compartiments. compartiment فيه مثلا هذه تسمى اللي باش نبداو نقراو بها تسمى la pile Daniel. La pile Daniel, elle est constituée de deux couples اللي هما Cu2 plus Cu و Zn2 plus Zn. Bien sûr, هذه تسمى البيل دانيال. تسمى البيل دانيال فيها les deux couples هذوما. داكور؟ باهي لهنا مالك يكون فيها مثلا Fe2 plus Fe و Pb2 plus Pb. تسمى بيل de type دانيال. من نوع دانيال. Donc, في البيلة هذه elle est constituée de deux compartiments. Chaque compartiment contient un couple redox. يعني الكومبارتيمون اللي على اليسار هذايا فيه Cu2 plus Cu فيه سوليسيون نتاع Cu2 plus SO4 دو موان واللام نتاع Cu. الكومبارتيمون اللي على اليمين فيه سوليسيون دو Zn2 plus SO4 دو موان اللي هما ايون سبيكتاتور مع اون لام دو Zn. يعني كيف نقدموا شويه نلقاو بيان سور السوليسيون Cu2 plus و Zn2 plus. دونك وهنا سي ان بون يتسمى لو بون سالان. لو بون سالان شنو هو المهمه نتاعو؟ على خاطر البون سالان كي يكون ماهوش موجود اون اورا با دو كونتينيتي دو سيركوي. يعني اذا كان ما تربطش ما بين لي دو دومي بيل بيان سور الكورون ما يتعداش. تنجم انت بالطبيعه البيله هذه تنجم تغذيها تحط لها لامب كيما هكا. بيان سور اللامب هذيك تشعل. مثلا اذا كان اللامب مثلا البيله هذه تقريبا 1.1 فولت التونسيون تاعها، اذا كان تجيب مثلا لامب تخدم على 1 فولت بالطبيعه باش تشوف اللامب تشعل. داكور؟ اي طون كو لو سيركوي اي فيرمي فيه لامب ولا فيه ريزيستانس بيان سور لا بيل فونكسيون. اما كانت تنحي كيما كانت توا دونك كيما كانت من غير اللامب بيان سور البيله ما تخدمش. البيله ما تخدم الا لما يكون السيركوي فيرمي وهذا الناس كلنا احنا نعرفوه. الكورون نو بو سيركولي كو سي اون ا ان سيركوي فيرمي. والبيله هذه بالطبيعه كيما البيله اللي احنا نستعملوا فيها لي بيل اللي تشوفوا فيهم هذوكم سو سون دي بيل الكتروشيميك. لكن لي دو كومبارتيمون هذوما في عوض يتحطوا واحد بجنب واحد في وسط البيله محطوطين واحد في وسط واحد. في معناها يحبوا يربحوا الاسباس. يعني كومبارتيمون صغير في وسط كومبارتيمون كبير وفيهم دو كوب ريدوكس. باهي دونك باش نجيو توا كما قال الراجل لي ديفينيسيون. باش نبداو باللي ديفينيسيون. دونك هنا عندنا une pile électrochimique est un dispositif qui permet d'obtenir du courant électrique grâce à une réaction chimique spontanée. وهنا اكتب عليها réaction redox. donc البيل électrochimique هي عباره على ديسبوزيتيف يصنع الكورون لكن معناها بازي على شنو؟ بازي على كما قلنا بازي على رياكسيون. دونك بازي على رياكسيون شيميك سبونتاني. معناها اش معناها؟ معناها مجرد انت ما تسكر السيركوي نتاعك دونك انت تسكر السيركوي نتاعك ديريكتومون لا بيل فونكسيون. هذاك اش معناها سبونتاني. دونك قال لنا اون بيل. دونك لهنا اون بيل est constituée par deux demi-piles. Donc, كل بيلة متكونة من deux demi-piles reliées par une jonction électrochimique وإلا بونسالان. في العادة نسميوه بونسالان. Donc, une demi-pile correspond. Donc, نمشيو توا للحاجة الأخرى. Une demi-pile correspond à un couple redox. Donc, une demi-pile فيها couple redox. Elle est formée d'un conducteur électrique. Généralement, bien sûr, c'est un métal et le graphite en contact avec un conducteur ionique. ديما يا جماعه كي نقولوا graphite معناها c'est du carbone. Donc
ميتال وفي وسط سوليسيون كما كنا نشوفوا توا. Le pont salin ou jonction électrochimique est obtenu soit par une bande de papier filtre imbibée de nitrate de potassium ou de chlorure de potassium. يعني تاخذ ورقه تحط تصب عليها السوليسيون تاع الكاسيل هذاك يولي بون سالان، ولا تصب عليها سوليسيون دو كانو 3 هذاك بون سالان، ولا تجيب تيبونو تاخذ سوليسيون وترجعها سو فورم دو جيل. ثم برودوي تحطه في اي سوليسيون يرجعها جيل كيما اللي جيل اللي نستعملوا فيهم توا. دونك سوليسيون تزيدها من البرودوي الاخر تعطيك جيل. دونك الجيل هذاك يتحط في تيبونو il va jouer le rôle bien sûr de pont salin. يعني هذا التوب اونو هذا فيه الكا بلس سي المون لكن الي جيليفي. علاش؟ باش كي تقلب انت التوب ما يصير له حتى شيء. هذاك علاش. داكور. لحظه برك. باش نجاوبوها هبه. باهي سيدي. دونك نرجعوا توا للكور نتاعنا هذوما. بيان سور هنا ثم ديفينيسيون واحده نشدها وثم لو رول دو بون سالان. لا مازلنا ما وصلنالوش. هذا ما يطلبهاش كونستيتيسيون تاع البون سالان ما يطلبهاش، اما ديفينيسيون تاع البيله يلزمنا نحفظوها. هذه شيما دو لا بيل. هذه هي البيل دانيال. هذه هي البيل دانيال. ايش فيها؟ فيها الكوبل زدان دو بلس زدان وفيها سي يو دو بلس سي يو. دونك البيله عندها 4 كاركتيرستيك. الكاتر كاركتيرستيك هذوما ما عندهمش علاقه بشنو يصير في وسط البيله، عندهم علاقه بالبيله كومون الي ديسبوزي. يعني ايش معناها كومون الي ديسبوزي؟ يعني البيله هذه بالنسبه لي انا الكوبل زدان دو بلس زدان محطوط على يساري. دونك ديما نحكي بيساري انا ويميني انا، مش يسار البيله ويمين البيله، ما ننساوش يسارك ويمينك. دونك الكوبل اللي صار واليمين في البيله عنده اهميه كبيره. دونك الكوبل زدان دو بلس زدان il est placé à gauche, le couple CU de plus CU il est placé à droite. دونك هذيك مهمه برشا في البريزونطاسيون دون بيل. دونك انا تو نحكي بريزونطاسيون دو لا بيل دانيال. دونك هالبريزونطاسيون باش تقع بواحد من 4 حاجات. اما الشيما دو لا بيل كما قاعدين تلاحظ، هذايا كيف يطلبني في الشيما نتاع البيله. داكور؟ باهي. والا بالسمبول نتاع البيله. باهي. انت في السمبول نتاع البيله باش بديت هنا على اليسار بديت بالزدان، في السمبول تبدا زاد بالزدان. رد بالك نفس اللي بديت به في الشيما تبدا به في السمبول. بعد الميتال زدان تحط ان تري فيرتيكال، بعد زدان دو بلس، بعد بيان سور تحط الكونسنتراسيون. عاده هذه نسميوها سي 1 في الكا جينيرال نسميوها سي 1. الدوبل تري فيرتيكو هذوك شنو هما؟ لي دو تري فيرتيكو هذاك ريبريزونت لو بون سالان. لي دو تري هما ريبريزونت لو بون سالان. من بعد معناها بالتدرج زدان، من بعد السوليسيون، من بعد البون سالان، من بعد السوليسيون، من بعد السي يو. دونك من بعد نذكر السي يو دو بلس مع الكونسنتراسيون تاعها اللي عاده نسميوها سي 2 والسي يو. هذا هي السمبل. دونك في البيله لي نوت راهم يعطيو برشا نوت. يعني مثلا الشيما كيما كيك على 0.5، السمبول على 0.5. دونك خاصه بالنسبه لجماعه السيونس عاده البيله يجيبوها على 5 بوان، وهي اسهل شابيتر في الشيمي وفي الفيزيك. اسهل شابيتر معناها خذ النوت برك. دونك هنا لازمنا نركزوا عليها ونفهموها بالباهي بالباهي. باهي. وبعد السمبول اش ثم؟ قال لك ثم ليكواسيون اسوسيي. دونك ليكواسيون اسوسيي تتسمى ليكواسيون فورميل. كان تتذكروا قبل في لي كوبل كنا نحكيو بالليكواسيون فورميل دان كوبل. ليكواسيون فورميل دان كوبل. دونك في ليكواسيون فورميل هذه كيف دونك هنا انت باش بديت على اليسار لهنا بديت بالزدان، مشيت للسمبول تبدا بالزدان، تمشي ليكواسيون اسوسي زدان. فتريز اتونسيون اسمها ايكواسيون اسوسي والا ايكواسيون فورميل، لكن ماهيش رياكسيون. s'il vous plaît faites très attention et elle est toujours représentée par une double flèche. l'équation associée chimique associée à la pile حطيتها simple flèche تاخذ 0 معناها في عود 0.5 تاخذ 0. faut faire très attention. c'est une équation formelle ماهيش رياكسيون. تو نحكيو على الرياكسيون من بعد. توا باش نمشيو
la FEM d'une pile. بما أني بيلة bien sûr عندها FEM. بما أني البيلة عبارة على جنراتور. وإذا كان قلت جنراتور معناها عنده FEM. Donc la FEM de la pile هي E égale VBD moins VBG. معناها c'est le potentiel de la borne droite moins le potentiel de la borne gauche. Donc هذه ما ننساوهاش potentiel de la borne droite moins le potentiel de la borne gauche. هنا في البيلة هذه E تساوي VBCU moins VBZN. شكون à droite CU شكون à gauche ZN. يعني كي يقول لي اعطيني الاف ام نتاع البيله هذه اللي قدامي حتى ولو نشوف السيمبول ولا نشوف ليكواسيون اسوسي. دونك شكون ادروات سي يو. شكون ادروات سي يو. وانت شنو تحب الفي بي سي يو موان في بي الجوش اللي هو زدن. وبيان سور تو نشوفوا الرول نتاعها الاو هذه الرول نتاعها مهم وتو نشوفوا كيفاش نحسبوها. بيان سور اليوم بحول الله ما نكملوا الا ما نكونوا عارفين بالحكايات هذوما الكل ان شاء الله. دونك نزيد نعاود ونأكد هذوما ce sont des modes de présentation d'une pile. هذا كيفاش انت معناها تقدم البيله. انت كيفاش تقدم البيله سواء كان بالسمبول دونك تقدمها بالسمبول بالليكواسيون اسوسي بالشيما والا بيان سور بالشيما والا بالاف ام. دونك هو ايش باش يعمل في الاكزرسيس؟ لابد باش يقدم لك البيله بواحده من هذوما الاربعه ما فيش نقاش. اما يعطيك شيما اما يعطيك سمبول عاده يعطيك سمبول اما يعطيك ليكواسيون شيميك اسوسي ورد بالك يعطيك الاف ام. رد بالك هذه هي اللي حصلت التلامذه في اللي بعد كيف يعطيك الاف ام. ورد بالك راهي اللي كي نقول مثلا في بي مثلا سي يو موان في بي زدان ما تجيش انت مثلا تخزر لها مكتوبه على اليسار تمشي تحطها على اليسار. في بي سي يو معناها سي يو على اليمين. سي فو بلي اسكي ليا دي كيستيون لهنا بل ما نتعدى نواصل في الكور. سي بون Ça va? Oui. C'est bon? باهي نمشيو توا باش نشوفوا لوبسيرفاسيون في الاكسبيريونس قبل ما نمشيو للكتيبه للمات. برا نمشيو للاكسبيريونس. دونك هذه كي العاده البيل دانيال باش نعاود نقدمها من الاول. دونك عسوا عليها شنو اللي باش يصير. دونك لي زيليكترون خارجين من عند الزدان ماشيين للسي يو لكن في نفس الوقت اللام نتاع الزدان قاعده ماشيه وتتاكل بينما اللام نتاع السي يو ماشيه وتزيد. الماس نتاع الزدان ماشيه وتنقص والماس نتاع السي يو ماشيه وتزيد. دونك كي نجيو نشوفوا شنو اللي صار لهنا شنو اللي صار بالضبط. هات نشوفوا شنو اللي صار. دونك الزدان se transforme en Zn 2+ et il y a des électrons qui se dégagent. دونك الانيماسيون هذه تفسر لك بالباهي شنو اللي قاعد يصير. دونك كل اتوم نتاع زدان دونك شنو اللي يصير له. دونك il se transforme en Zn 2+ ويعطيك 2 électrons. Les 2 électrons bien sûr vont circuler bien sûr في السيركوي. وهنا شنو هو السبب؟ على خاطر السبب انه الزدان il est plus réducteur que CU. برا نمشيو توا للسي يو. شنو اللي صاير للسي يو؟ وقت اللي يجيو لي 2 électrons يتلقاهم ion Cu2+. L'ion Cu2+, lorsqu'il reçoit les 2 électrons, il va se transformer en Cu اللي هو الكولور نتاعو اورانجي. دونك لاحظوا كيفاش الماس نتاع السي يو قاعده ماشيه وتزيد والماس نتاع الزدان ماشيه وتنقص. دونك نرجعوا مالا للكور نتاعنا. Au niveau de la lame de zinc, Zn se transforme en Zn2+ et plus 2 électrons. Donc, oxydation du zinc en ion Zn2+. La lame de zinc s'amincit. Au niveau de la lame de cuivre, donc Cu2+ reçoit les 2 électrons pour donner bien sûr Cu. Donc, réduction des ions Cu2+. اللي يربح les électrons تقع له réduction واللي يخسر les électrons تقع له oxydation. Bien sûr, le zinc il est plus réducteur que Cu. Donc la lame de cuivre s'épaissit, donc le masse نتاعها تمشي وتزيد. Donc في العمليه هذه ثم كان نرجعوا للانيماسيون في العمليه هذه ثم
des électrons qui vont circuler. Les électrons qui vont circuler في السيركوي extérieur كان تحط لهم لامب لهنا باش تشعل، كان تحط لهم موتور لهنا باش يخدم. D'accord? À cause des électrons qui circulent. Bien, interprétation. Lorsque la pile fonctionne, une réaction d'oxydoréduction se produit spontanément. Donc, la réaction redox كيفاش بنتحصل عليها؟ باش ناخذ les deux demi-équations هذوما ونجمعهم هكا. Donc, Zn plus Cu de plus donne Zn de plus Cu. C'est le sens direct de l'équation chimique associée. Ben, هذه réaction اللي تصير. هنا ايش قال لي؟ قال لي mouvement des porteurs de charge. Donc, le mouvement des électrons est sens du courant. Donc, les électrons circulent de la lame Zn vers la lame de cuivre. Mais le courant, comment il va circuler le courant? Le courant باش يسيركولي بالعكس. مالك الكورون باش يمشي من السي يو للزدان، السي يو باش تكون بورن كوا؟ يا جماعه في الجينيراتور الكورون سيركول من بورن لنا بورن؟ بوزيتيف نيجاتيف. سمعوني. بوزيتيف للنيجاتيف. فوالا البوزيتيف للنيجاتيف. دونك اللام سي يو باش تكون هي البورن واللام زدان باش تكون البورن نيجاتيف. دونك هنا السيركوي اكستيريور لي بورتور دو شارج سو سون لي زيليكترون. لي زيليكترون باش يمشيو من الزدان للسي يو. دونك الكورون اوتوماتيكمون ديما عكس لي زيليكترون، ديما الكورون باش يمشي من السي يو للزدان، معناها السي يو بورن بوزيتيف. باش نشوفوا توا شنو اللي يصير في البون سالان، شنو هي مهمته البون سالان. نمشيو للانيماسيون تاعنا ونمشيو للبون سالان. دونك في البون سالان نلاحظوا اللي سي ال موان ماشيه للزدان والكا بلس ماشيه للسي يو. دونك سي ال موان اللي هي نيجاتيف هذه ماشيه للزدان والكا بلس ماشيه للسي يو. توا نشوفوا علاش. Mouvement des ions. Les ions se déplacent dans le pont salin pour assurer l'électroneutralité des deux compartiments de la pile. قال لك les ions في الواحد باش يمشيو باش يتحركوا في وسط البون سالان، علاش؟ باش لي سوليسيون يبقاو نوتر، خاطر ما ثماش دي سوليسيون يكونوا شارجي. باهي هنا احنا قلنا ريدكسيون دي زيون كويفر 2 اون كويفر. دونك انت لهنا وقت اللي السي يو دو بلس باش ياخذ دوز الكترون ويولي سي يو، معناها الكميه نتاع السي يو دو بلس باش تمشي وتنقص، هذا اكيد. دونك الكميه نتاع السي يو دو بلس باش تمشي وتنقص. علاش؟ على خاطر ليون سي يو دو بلس باش يتحول سي يو في وسط السوليسيون سي يو دو بلس بلس اس او 4 دو موان، السي يو دو بلس باش تنقص. اش تولي الحكايه؟ قال لك تولي الاس او 4 دو موان العدد نتاعهم اكبر من العدد نتاع السي يو دو بلس، على خاطر سي يو دو بلس ماشيه وتنقص. دونك مالا شنو اللي يصير؟ يا سيدي قال لك هنا réduction des ions cuivre 2 en cuivre. Donc, la concentration des ions Cu2+ diminue. Les ions K+ se déplacent dans le pont salin vers le compartiment contenant le couple Cu2+Cu. علاش؟ على خاطر Cu2+ انقص. شكون اللي باش يعوضوا؟ يمشي الكا بلس، يمشي ليون بوزيتيف باش يعوضوا على خاطر Cu2+ قاعد ينقص pour assurer l'électroneutralité de la solution. مال الكا بلس مشى على خاطر السي يو دو بلس انقص. باهي وفي الدومي بيل زدان دو بلس زدان قال لك اوكسيداسيون دو 5 اون ايون زدان دو بلس. اش معناها؟ معناها حسب ليكواسيون اللي شفناها الزدان، وين الزدان؟ ها هي الزدان، الزدان باش تولي زدان دو بلس. مادام لاتوم تاع زدان باش تتحول لزدان دو بلس، معناها العدد نتاع زدان دو بلس باش يزيد. والاس او 4 دو موا ماهو سبيكتاتور ما يتبدلش، اما لا باش يولي عدد الاس او 4 دو موا اقل من الزدان دو بلس. هكا ولا؟ دونك شنو اللي يصير؟ احنا ما نجموش نقصوا من الزدان دو بلس، يولي ليون سي ال موان، ليون سي ال موان يمشي بور معناها نوتراليزي لي زيون زدان دو بلس اللي زادوا. دونك هنا حسب ليكواسيون زدان دو بلس باش يزيد. اخرج اش قال لنا هنا؟ دونك دون سو كومبارتيمون يعني هنا اوكسيداسيون دو زنك. Donc, la concentration des ions Zn2+ augmente. Donc, les ions Cl- se déplacent dans le pont salin vers le compartiment
contenant le couple Zn2 plus Zn كيف pour assurer l'électroneutralité. يعني باختصار في الكومبارتيمون اللي على اليمين اللي فيه سي او دو سي او دو بلس باش تنقص دونك تمشي لها الكا بلس باش تعاونها، وفي الكومبارتيمون اللي على اليسار زدان دو بلس باش تزيد دونك تمشي لها سي ال موان باش بيان سور تنقص ماك لي شارج بوزيتيف اللي زاد. داكور باش تنقص من لي شارج بوزيتيف اللي زاد. باهي دونك مالا نوليو نحكيو هنا على الرول دو بونسالان. الرول نتاع البونسالان assurer la fermeture du circuit et l'électroneutralité des deux compartiments de la pile. هو الرول نتاع البونسالان. Donc le rôle نتاع البونسالان c'est d'assurer la fermeture du circuit et l'électroneutralité des deux solutions. كي نرجعوا لهنا شوفوا يا جماعه كان نحي البونسالان هنا، تصور انت البونسالان مش موجود. كان البونسالان مش موجود كما في الانيماسيون اللي كنا نشوفوا فيها، كان نرجعوا للانيماسيون هذه دونك وناخذوا الكال هنا ويني فوالا. دونك هنا اذا كان ما ثماش بونسالان بيان سور لا بيل نو بو با فونكسيوني، خاطر باش يكون عندك سيركوي اوفير، يعني هنا بالطبيعه الكورون ما ينجمش يتعدى. دونك هنا قلنا من غير بونسالان بيان سور ما ثماش كونتينيتي دو سيركوي. دونك هنا مال الرول نتاع البونسالان هو باش يسكر السيركوي دون بار et d'assurer l'électroneutralité des deux solutions. Donc, présentation d'une pile de type Daniel. Je vais vous le cas général. Donc, on a M1 2 plus M1 à l'issar ou on a M2 2 plus M2 à l'imine. Le symbole qui m'a M1, M1 2 plus c'est 1, M2 2 plus c'est 2, M2. L'équation associée M1 plus M2 2 plus donc donne M1 2 plus M2. Le FEM de la pile VBD moins VBG. Je connais les à l'imine. هو الام 2 هكذا. Donc V de M2 de plus M2 moins V de M1 de plus M1. D'accord? Donc signe de la FEM est sens de la réaction possible spontanément. Donc هنا انا باش نفسرها الحكايه بشويه باش تفهموها، لكن الحاجه الوحيده اللي باش تبقى عندكم باش نبينها توا ان اذا كان الاو بوزيتيف راهي الرياكسيون ديريكت هي اللي تاق، واذا كان الاو نيجاتيف راهي الرياكسيون انفيرس هي اللي تاق. هاو باش نفسرها، لكن اللي باش يبقى عندي في مخي انا الاو سوبيريور ا زيرو راهي رياكسيون ديريكت والاو انفيريور ا زيرو رياكسيون انفيرس. ومن بعد تو نحكيو على الاو ايكال زيرو بعد شوي. او ايكال زيرو تو نحكيو عليها بعد شوي. باهي نمشيو توا signe de la FEM et sens de la réaction possible spontanément. Si E est positif, معناها VBD moins VBG supérieur à 0. معناها VBD أكبر من VBG. لكن ال VBD نحن شكوني؟ هي ال VB نتاع البورن M2. دونك لا بورن M2 باش تكون بورن بوزيتيف، علاش؟ على خاطر باش يكون عندي VB M2 اللي هو البورن دروات أكبر من ال VB M1. دونك ال M2 بورن بوزيتيف والام 1 بورن نيجاتيف. البوزيتيف اش تعمل ديما؟ البوزيتيف ديما تاخذ لي زيليكترون، والنيجاتيف اش معناها البوزيتيف يا جماعه؟ حتى في الجينيراتور اش معناها البوزيتيف؟ قال لك البوزيتيف معناها il y a un manque d'électrons، ثم نقص كبير في لي زيليكترون. والبورن نيجاتيف اش معناها؟ قال لك il y aura un excès d'électrons. excès d'électrons معناها ثم دي زيليكترون اون بلوس. ايه كي نسكروا السيركوي شنو اللي يصير؟ بيان سور اللي يصير انهم لي زيليكترون دونك فون سيركولي من البورن نيجاتيف ديما للبورن بوزيتيف، من اللي عنده قدس نتاع الكترون للي هو في حاجه للي زيليكترون. دونك لي زيليكترون كي باش يمشيو للبورن ام 2 باش تعرضهم من ام 2 دو بلس وتاخوهم، تاخذ لي دو زيليكترون وتعطيك ام 2. والبورن نيجاتيف elle va céder les électrons donc le M1 va se transformer en M1 2 plus 2 électrons. كي نجمعوهم هذوما الاثنين les deux demi-équations نلقاو M1 plus M2 de plus تعطينا M1 de plus M2. كي نرجعوا للإيكواسيون أسوسيي ريتوها الإيكواسيون هذه، كي نرجعوا للإيكواسيون أسوسيي اش نلقاوها؟ نلقاوها رياكسيون ديريكت. منين خرجنا؟ خرجنا من الأو بوزيتيف. اش نلقاو لا رياكسيون ديريكت اي بوسيبل سبونتانيمون. رياكسيون ديريكت هي اللي تاع c'est le sens direct de l'équation chimique associée. Donc كيف تكون عندك ال E positif réaction directe. كيف من غير ما نضيعوا الوقت، وقت اللي تكون ال E négatif راهي réaction inverse هي اللي تقع. S'il vous plaît, est-ce qu'il y a des questions avant de continuer?
واضح مسيو. واضح يعطيك الصحة. دونك هنا البورن بوزيتيف ديما هي اللي باش تاخذ لي زيليكترون، البورن نيجاتيف ديما حطوا في بالكم البورن بوزيتيف هي بلاصة في أشد الحاجة لي زيليكترون، عندها نقص، عندها مونك ديليكترون. البورن نيجاتيف عندها اكسي، مالا ديما البورن بوزيتيف هي اللي باش تاخذ لي زيليكترون والنيجاتيف كي با سيدي. باهي توا باش نعملوا ابليكاسيون صغيرة. دونك ابليكاسيون صغيرة. Exemple de pile de type Daniel. Complétez le tableau suivant. Ben, شنو طلب مني؟ طلب مني باش نكتب ليكواسيون اسوسيي هنا، رياكسيون بوسيبل سبونتانيمون والشيما نتاع البيلاج. عطاني هو، عطاني السامبول. دونك ليكواسيون اسوسيي باش تجينا؟ باش تجينا زدان بلس سي يو دو بلس تعطينا زدان دو بلس بلس سي يو. نخلي لكم التابلو هذايا بيان سور باش تعبيوه. هنا الاو باش نعمل في بي دي موان في بي جي. الفي بي دي لهنا اللي هو سي يو دو بلس سي يو البوتنسيال نتاعو 0.34 فولت. الفي بي جي نشوفوا كيفاش نطلعوه موان 0.76 فولت. دونك كي تعمل في بي دي موان في بي جي باش تلقى 1.1 سوبيريور ا 0. 1.1 سوبيريور ا 0 معناها هذه رياكسيون بوسيبل الي بيان سور رياكسيون ديريكت. هنا الشيما نتاع البيله بيان سور باش تحط الكوبل زدان دو بلس زدان على اليسار والكوبل زدان دو سي يو دو بلس سي يو على اليمين وتحط البونسانا نتاعك. بيان سور نخلي لكم الورقه هذه تنجموا تعبيوها ماهيش صعيبه. فوالا دونك كل مره باش يعطيك حاجه، مره يعطيك ليكواسيون اسوسي، مره يعطيك الشيما، مره يعطيك السامبول، وانت باش تعبي البقيه. سي تري تري سامبل. داكور سي اون ابليكاسيون هذه. باهي توا باش نحكيو على الاف ام دون بيل. توا باش نتعداو لبارتي اخرى. البارتي الاولى يا جماعه هي شنية؟ هي جوست شفنا كومون بريزونتي اون بيل، معناها بريزونتاسيون تاع البيل سواء كان بالشيما ولا بالسامبول ولا بالإيكواسيون اسوسي ولا بالاف ام. وشفنا حاجه مهمه برشا زاده، اني اذا كان الاو بوزيتيف راهي رياكسيون ديريكت تقع، واذا كان الاو نيجاتيف راهي رياكسيون انفيرس تقع. يعني هنا نجم ما تخدمش بالبي والكا في الرياكسيون ديريكت ولا رياكسيون انفيرس، نجم تخدم بالاو وانت مرتاح. باهي نمشيو توا للفارياسيون de la FEM d'une pile en fonction des concentrations à température constante, bien sûr. On considère la pile symbolisée, bien sûr, comme exemple, nous le pile Daniel, Zn de plus Cu de plus Cu. Donc l'équation chimique associée est Zn plus Cu de plus donne Zn de plus plus Cu. Zn ou Cu, ce sont des solides. Donc, la fonction des concentrations pi pile et la concentration de Zn de plus à la concentration de Cu de plus. Il faut faire très attention. Les métaux اللي هما دي سوليد ما يتحطوش في الايكواسيون اسوسي. فهمنا؟ ديما هي الكونسنتراسيون معناها هنا حسب الايكواسيون اسوسي، لكن كان تلاحظ هنا في السامبول تلقى الزدان دو بلس اللي ريتها موجوده على اليسار. اللي موجوده على اليسار هي الفوق، واللي موجوده على اليمين ديما هي الوسط. ديما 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 ديما. يعني هنا هي البي باش تجينا سي 1 سور سي 2 ديما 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 ديما. الا في عام من العوام اكتب لهم السامبول سي 2 حتى على اليسار وسي 1 حتى على اليمين. دونك الفو فير تري اتونسيون، لازم الواحد يفهم. المهم كونسنتراسيون تاع الليون اللي في السامبول موجود على اليسار هذاك تحط من فوق ديما، هذه ما ننساهاش. بيان سور ما يهمنيش في الرياكسيون اللي تصير كي نكتب البي نخزر لليكواسيون اسوسيي ولا للسامبول، ما يهمنيش في الايكواسيون اللي تصير. خاطر كان نمشي انا بالرياكسيون انفيرس، كان نمشي بالرياكسيون انفيرس البي تتقلب. كان نخزر الرياكسيون انفيرس البي تتقلب. اور لا، البي عمرنا ما ناخذوها من الرياكسيون كي سو برودوي. مستحيل البي ناخذوها كان من ليكواسيون اسوسيي. البي ما تتاخذ كان من ليكواسيون اسوسيي. سي فو بلي فات تري اتونسيون. خاطر ساعات التلميذ يلقى الاو نيجاتيف يكتب ليكواسيون تاع الرياكسيون، يكتب الرياكسيون انفيرس ويمشي ياخذ البي من الرياكسيون انفيرس. سي فو باش تعطيك فالور فاس والكالكول نتاعك الكل يطلع غلط. خاطر كان البي غلطه سلامه تسلمك. دونك البي ديما منين؟ ديما من ليكواسيون اسوسي. ما عندكش ليكواسيون اسوسي، عندك السامبول، تكتب ليكواسيون اسوسي نتاعك وطلع منها البي. اما هي اللي كانت تحب بالتدمير هي ديما ليون اللي في السامبول موجود على اليسار ديما من فوق ديما مهما كانت البيله. والا احسن حاجه
تكتب ليكواسيون اسوسيي نتاعك، تكتب البي نتاعك. اش عمل هنا؟ يحب يعمل ايتود كيفاش تتغير الاو الاف ام هذه مع لي كونسنتراسيون. دونك خذا ديفيرونت كونسنتراسيون نتاع زد ان دو بلس وخذا ديفيرونت كونسنتراسيون نتاع سي يو دو بلس ومشى يحسب هنا باش يحسب اللوغ دو بي. ريتوها البي اللي هي زد ان دو بلس على سي يو دو بلس باش يحسب لها اللوغ دو بي نتاعها. هنا نجموا نحسبوها. هنا باش نلقاو 1 اللوغ دو بي باش تجينا 0. هنا باش تجينا 0 1 اللوغ قدام باش تجينا زد ان دو بلس على هذه باش تجينا 10 اللوغ دو 10 هي 1. هنا باش تجينا 100 باش تجينا هنا 2 حاسيلو باش تجينا 0 1 2 موان 1 موان 2. وهنا قاس بالفولتمتر قاس الاف ام. هذه نعملوها احنا في التي بي عاده في الكلاس نعملوها في التي بي. نغيروا لي كونسنتراسيون ونقيسوا الاف ام وبعد سطر الكورب. هي الكورب مسطره هذا اللي حشنا بها. هذه معناها الديمارش نتاع التي بي بيان سور تو نفهموها لكن تو ما حشناش بها. تستحقولهاش ديمارش نتاع التي بي انه هو يغير لي كونسنتراسيون يقيس الاف ام وبالطبيعه en fonction de log de pi il a représenté E. Il a trouvé une droite affine décroissante. Donc E en fonction de log de pi, c'est une fonction. Donc la courbe représentant E est égale f de log de pi est une droite affine décroissante. Donc le E je vais t'écrire A log de pi plus B. On trouve A le pente qui n'a que 2 points, نلقاوها moins 0,03. Et B elle est notée E0. حتى نشوفوها من بعد هذه باش نرجعوا لها الاو 0 تتسمى لا اف ام ستاندار دو لا بيل. كل وين نذكر كلمه ستاندار معناها لي كونسنتراسيون هما ا. كل وين نذكر في البيله كلمه